بلا هالرعب والدراما اللي انت عايش بيها. اقرا كتاب، مارس هواية معينه. شوف، اكو كتاب اسمه لغات الحب الخمسة لجاري تشابمان، رهيب جدا في العلاقات مع الاخر، تستفاد منه. ثاني، هاي ما زلاطه يا عزيزي، هي هاي. سوي subscribe بالقناه.